كأس دوري خادم الحرمين الشريفين 1418 الهلال والأهلي. قال المشكك: في مباراة الإياب سجل لاعب الأهلي سيرجيو هدفا ثانيا لفريقه لا غبار عليه، ألغاه الحكم البعيد جدا عن موقع الكرة، والذي لم يطلق صافرته معلنا تسلل إلا بعد تسجيل الهدف. ولقد تركت أحداث هذه المباراة انطباعا سيئا عن التحكيم ومستواه ونواياه وعدم نزاهته لكل من تابع تلك المباراة أو سمع بها. كما أنه لا يغيب عن ذهن الرياضي الفطين أن هذه البطولة المسلوبة وغيرها أتاحت للهلال لعب بطولات خارجية والتحصل عليها، والكل يعلم القاعدة التي تقول: ما بني على باطل فهو باطل. قبل ما تطلع ضربة يلعب كرة أمامية طويلة، وسيرجيو هو حسن العتيبي بيحاول داخل منطقة 18، بيحاول يعدي من حسن، وسيرجيو الهدف الثاني، سيرجيو الهدف الثاني. ولكن حكم المباراة كان هناك صافرة من حكم اللقاء، وأيضا بطاقة صفراء لسيرجيو. والحاصل هو الهدف المذكور ليس بهدف، لأن الحكم أطلق صافرته معلنا عن خطأ وليس تسلل، لأن سيرجيو دفع محمد لطف وانطلق للكرة. ولاحظ لاعبا الأهلي والهلال توقفوا لأن الحكم أطلق صافرته أكثر من مرة قبل أن تصل الكرة لسيرجيو، بينما سيرجيو استمر باللعب وأدخل الكرة في المرمى. وقبل ذلك عدم طرد حسين عبد الغني في الدقيقة 42 من الشوط الأول بعد دخول عنيف ومتعمد على خالد التيماوي. وهذه اللقطة لم يحصل على بطاقة صفراء ثانية. خطأ للهلال عموما. طبعا الخطأ أيضا نذكر بالحذر، يعني عندنا خالد التيماوي من الهلال عنده انذار، وعندنا حسين عبد الغني من الأهلي عنده انذار، وهو الحاصل على بطاقة صفراء سابقة في نفس الشوط بعدما أعاق أحمد الدوخي. يحاول واستعراض مهاري جيد من أحمد الدوخي وتدخل من حسين عبد الغني، واضطر على إثر حكم اللقاء عبد العزيز بخيل إشهار البطاقة الصفراء الأولى في هذا اللقاء، وهي من نصيب حسين عبد الغني. هذه مرة أخرى حاول يعدي وتدخل حسين فيها